من فضل علي النظام. ها. والله يا ابو قسور، اللي مستفيده جنابك من النظام من 21 سنة لحد الان، حيدر البرزنجي ما مستفيد منه 1%. انا مؤمن بالنظام، لكن ومع ذلك اؤمن بضرورة اصلاحات بنيويه تكون في جسد النظام. النجاح اللي الله انطاني اياه يا استاذ حيدر، بس النجاح اللي بس الله لو انطاني أكمل. اياه جبته بجهدي. بس خليك أكمل. جبته بحيلي. انت ناجح. جبته بكفاءتي. بس دينار واحد ما ماخذ من النظام. حبيبي، انا ما داك فلس واحد ما ماخذ عوف من النظام. أنا شنو ما- اللي انا بيه؟ أنا أقول لك مشهور شنو- لان اعلامي ناجح. إيه. عندي فلوس لان عقودي لولا ملايين. تغير لا النظام. تشخصن الامور، جاوبني. عفوا. لا تشخصن الامور، جاوبني. بس اعطيني مجال. جاوب. انت ليش تهاجمني؟ لا، ليش لولا أهاجمك؟ تغير النظام ليش لما أهاجمك؟ كان احمد ملا طلال اليوم اعلامي ناجح موجود في فضاء حرية. اي، والنظام شو عليه؟ النظام شو عليه؟ شلون النظام؟ عمي خلف الله عليك بوش. خلف الله عليك بوش، يلا غيرت لنا النظام. صلي له. لا، بالإنابة. بيش كيلو انتم غيرتوا النظام. كمل للشخص الامور. كمل. غيرنا كمل. بدماء الشهداء. يا شهداء. بالانتفاضة الشعبانية. إيه. بالمناضلين الأكراد اللي حملوا السلاح البيشمركة. إيه. وبمسيرة 40 سنة. إيه. من شهيد أول وشهيد ثاني. والله والنعم. طيب. والله والنعم يا من هاي أخي، أنت التضحيات. تريد تختزل والله وتختصر. والنعم من هاي التضحيات، والله إيه، يرحم جيد، الشهداء. جيد. وحقهم بس هسه أنا محفوظ. أسولف. والله بالأخوة. لو بعثوا من قبورهم اليوم كانوا وقفوا يا صدام. اسمح لي، لا، والله لا، لو لا، يبعثون لا، لا، من قبورهم هذا ما ويشوفون تقوله. هاي ال 21 سنة سويتوا بينا يا نظام، والله العظيم يوقفون يا صدام وما يخلوه هسه يسقط. أنا لا تشخص ضيف. الامور، توكل بالله. هسه انا ضيف لو جنابك. تفضل، مو تتهم، تتهم. لا، ما اتهمت. شنو فضل عليه النظام؟ ها. والله نظام. كمل سولف يا نظام، سولف. شنو فضلك عليه؟ امواني. وشنو فضلك عليه؟ لا، حبيبي. وصلني اصير دكتور، ها، واروح اتعين عند الدولة؟ ليش تنفع؟ ما متعين بالدولة شهر. اقول لك توكل. اللي يدرس بجهوده، توكل. اللي يدرس بجهوده. توكل، خلينا نحكي. بس خلينا لا تشخص الامور. اسمح لي، اسمح.